ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم وهنشرح ازاي نقدر نقرا تحليل السائل المنوي خطوه بخطوه ورقم برقم، وهنقول معنى كل رقم ايه. مبدئيا كده يا جماعه، اللي بيدور على شروط عمل تحليل السائل المنوي هعمله في فيديو منفصل عشان خاطر تاخد الشروط بس من غير ما تاخد كل الفيديو الطويل ده. والناس اللي عايزه تعرف ازاي تقدر تزود من الخصوبه بتاعتها او السائل المنوي او الحيوانات المنويه، عملت فيديو منفصل برضو هسيبه لكم في صندوق الوصف تحت، بتكلم فيه الحاجات او الخطوات اللي ممكن نزود بيها عدد الحيوانات المنويه بشكل طبيعي وامن جدا. مبدئيا كده يا جماعه، ده تحليل السائل المنوي بتاعنا، وده تقريبا اللي هو بيبقى الفورمه بتاعت اغلب المختبرات. وزي ما احنا شايفين بيتقسم لثلاث اجزاء، اللي هو الاكزامينيشن ادي جزء، وادي اللي هو الفحص بتاع السائل نفسه، وده الجزء ده بيتكلم عن الحركه بتاعت الحيوانات المنويه، وده بيتكلم عن اشكال الحيوانات المنويه. طيب خلونا نبدا باول جزء يا جماعه، اللي هو الاكزامينيشن اوف سيمينال فلويد. ماشي. ده هنا عندنا الخانه الاخيره دي كلها بتبقى النورمال فاليو، اللي هي الارقام الطبيعيه اللي احنا بنقارن بيها، وده بتبقى الريزلت بتاعتك اللي انت بيطلع لك في التحليل بتاعك. طيب نبدا الاول بالكلر. الكلر يا جماعه بتاع السائل المنوي بيبقى جريش وايت، او اللي هو ابيض مائل للون الرمادي الخفيف. حلو. طبعا الالوان بتفرق في السائل المنوي، وكل لون بيبقى له مدلوله. يعني ممكن بعض الناس بيبقى عندها السائل المنوي لونه مثلا اخضر، ده معناه ان في بكتيريا او في عدوى ما. في ناس عندها بيبقى لونه اصفر، وده ليه مدلوله. كل لون بيبقى له مدلوله. فالطبيعي بتاعنا ان هو بيبقى جريش وايت، اللي هو بيبقى ابيض مائل للرمادي. نيجي لموضوع الفوليوم، والفوليوم ده يا جماعه كتير كلام اتقال عليه، وكتير ناس بتتخض منه. عشان ناس عندها اعتقاد ان كل ما الكميه بتزيد كل ما الخصوبه بتزيد، بس ده امر مش طبيعي او كلام مش صح. النورمال الفاليو اللي بيحدده اللاب او بيحدده او اللي هو متفق عليه بتبقى 1.5 مللي او اكتر. ده الطبيعي بتاع النورمال فاليو بتاعت كميه السائل المنوي. فانت ما تدخل المعمل النهارده وتعمل عينه، انا هوريك الواحد ونص شكلهم ايه. بصوا يا جماعه، ده ال1.5 مللي تقريبا قد عقله صباع. ولما تيجي تفضيها في كوبايه، ده كميه السائل المنوي اللي انت بتشوفها او بتطلع لك في المعمل. بصوا، انت لو شفتها هتتخض. ده كميه، ده الطبيعي جدا بتاعك. ما تقلقش من الكلام ده خالص. الطبيعي يبقى مش اقل من الكميه دي، ده 1.5. هنا التحليل ده عندي طلع لي 3.5. 3.5 كويس، 2.5 كويس، 1.5 كويس، 2 كويس، 4 5 كويس. حلو قوي، بس طبعا ما يبقاش الرقم مبالغ فيه، لان ساعتها بنشك ان ممكن يكون فيه مشكله. ماشي. الميثود اوف برودكشن، اللي هو انت جبت العينه ازاي؟ جبتها عن طريق الماستربيشن ات لاب، اللي هو عمليه الاستمناء في المعمل. طيب ناخد بالنا عشان خاطر كتير من الناس آه ما بتعرفش او ما بتركزش في النقطه دي. النقطه دي مهمه جدا. لازم يبقى الاستمناء يفضل يبقى في المعمل، عشان تبقى بنحسب حاجه اسمها الليكوفيكيشن تايم، او وقت ان هو السائل المنوي بيتحول للشكل السائل. طيب بعض الناس بتقول لك انا هعمله في المعمل. طيب هعمله في البيت. طيب لو هتعمله في البيت، ناخد بالنا ان ما تعديش فتره 20 دقيقه، وتحسب الوقت من خلال الفتره اللي عملت فيها العينه لحد ما توديها المعمل، وتقول له انا عملت العينه في التوقيت كذا، وتوديها له في خلال فتره 20 دقيقه. والموضوع بيبقى صعب، عشان كده يفضل نعمل العينه في المعمل. طيب الرياكشن ده يا جماعه اللي هو البي اتش بتاع العينه بتاعتي، اللي هي وسط الحامضي ولا القلوي. المفروض ماشي بيبقى اكتر من 7.2 يعني بيبقى الوسط بتاعي قلوي. وهنا العينه بتاعتي طالعه لي الكلاين 8 من 10. ده كده ممتاز، لان لو الوسط بقى اقل من 7، بقى 5، بقى 6، 6.2، 6.8، يبقى كده هيبقى اسيدك او هيبقى حامضي، والحامضي ده هتموت فيه كل الحيوانات المنويه من جوه. خلينا متفقين ان السائل المنوي عباره عن سائل شفاف بيحتوي بداخله على حيوانات المنويه، او بتعوم بداخله على الحيوانات المنويه. مجمل السائل ده بيبقى لونه الجراي شويه اللي احنا قلنا عليه. طيب الفيسكوستي يا جماعه، الفيسكوستي ده اللي هو اللزوجه بتاعه السائل المنوي بتاعنا، وطبيعي بيبقى لزج، ولكن بيبقى الى مدى معين. هنا كاتب في التحليل نورمال، هو ده الطبيعي المفروض يطلع نورمال. طب اللزوجه دي مهمه في ايه؟ هقول لكم دلوقتي. اللزوجه دي مهمه لان السائل المنوي لازم يبقى لازج بما فيه الكفايه، عشان خاطر لما بيحصل ejaculation او قص بيدخل في المهبل بتاع المراه، وبالتالي لازم يبقى ماسك نفسه شويه عشان ما ينزلش او يقع على طول او يخرج لبره على طول لفتره معينه.
الفتره دي اللي هي الليكوفيكيشن تايم اللي احنا بنتكلم عليها. وموضوع العينه لازم تبقى في المعمل، ليها علاقه بالوقت ده، لان التوقيت ده لازم يتحسب كويس. لان بعد ما العينه بتخرج منك وبتدخل في المهبل لازم يبقى لها الليكوفيكيشن تايم، او لازم يتحول الشكل السائل تبقى عامل زي الميه في توقيت من 15 دقيقه ل 60 دقيقه، من ربع ساعه لحد ساعه. فالتوقيت ده لازم يتحسب. هيتحسب ازاي؟ انك تعمل العينه في المعمل وتديها له على طول عشان هو يعرف يحسب العينه. طبعا هنا طالع لي 30 دقيقه، يعني نص ساعه، وده زمن كويس جدا عشان خاطر لما تطلع العينه ما بتبقاش بعد كده فيسكوس، ما بتبقاش لزجه، وبتبقى عامله زي الميه. فالحيوانات المنويه بتعرف تتحرر وتخرج وتتحرك بشكل طبيعي وتوصل للبويضه ويحصل التخصيب. طيب نيجي لنقطه مهمه جدا، السبيرم كونسنتريشن والتوتال كاونت. بصوا يا جماعه، السبيرم كونسنتريشن ده بيحسب عدد الحيوانات المنويه في الملي الواحد. يعني انت عندك 3.5 ملي، كل ملي منهم لازم بيحتوي على عدد حيوانات منويه 15 مليون او اكتر، مش اقل. شايف الرقم ده؟ 15 مليون، يعني اكتر، او 15 مليون او اكتر، هو ده الرقم الطبيعي اللي بيحتوي على الملي الواحد. ده السبيرم كونسنتريشن، كام عدد الحيوانات المنويه في الملي الواحد. التوتال كاونت يا جماعه ده بيبقى عدد الحيوانات المنويه في العينه اللي انت طلعتها في النص، في التلاتة ونص ملي بتاعنا. يعني احنا لما نضرب الرقم ده في التلاتة ونص هيديني ده التوتال، ده التوتال كاونت. والنورمال المفروض يبقى مش اقل من 39 مليون. هو طالع هنا 122 مليون و500 الف. ده رقم ممتاز جدا، والعينه مقبوله وحلوه قوي بالنسبه للعدد في الملي وبالنسبه للتوتال كاونت او العدد الكلي في العينه. طيب خلصنا حته الاكزامينيشن اوف سيمينال فلويد. هنيجي بقى ايه على السبيرم تايب اوف موتيليتي، اللي هو الحركه بتاعت الحيوانات المنويه. ودي نقطه مهمه جدا لازم نفهمها كويس قوي. ايه الحركه بتاعت الحيوانات المنويه؟ بصوا يا جماعه، مبدئيا كده انتوا عندكم 3 انواع من الحركات مهمين جدا الرابid بروجريسيف، والسلو بروجريسيف موتيليتي، والنون بروجريسيف موتيليتي اللي هي اختصارها ان بي. التوتال بتاعي، التوتال موتيليتي بتاعي او مجموعهم كلهم المفروض ما يقلش عن 40%. فلما تيجي انت تحسب الارقام اللي هنا دلوقتي دي هتلاقي 40 و10 و10 هتلاقيهم 60. هو هنا كاتب لك التوتال موتيليتي 60، يبقى كده انا ماشي صح مظبوط. ماشي، يهمني بقى ماشي في الحركه نعرف الفرق بين ال3 انواع. الرابid بروجريسيف موتيليتي، الحيوان المنوي لازم يبقى بيتحرك بشكل سريع، او حركه تقدميه، اسمها حركه تقدميه سريعه، عشان الحيوان المنوي يبقى قادر على انه يتحرك في الوسط، او في الرحم او في المهبل بتاع المراه، ويوصل للبويضه بشكل تقدمي سريع ويخترق البويضه. السلو بروجريسيف دي تبقى الحركه تقدميه ولكن بطيئه. يهمني الرابid بروجريسيف موتيليتي اللي هو النوع الاولاني ده، ان هو يبقى مش اقل من 32%. هنا انا عندي الرقم 40%، ده ممتاز جدا. ماشي، السلو بروجريسيف 10%. النون بروجريسيف موتيليتي اللي هو الحيوان المنوي بيتحرك ولكن واقف في مكانه، عمال يلف حوالين نفسه كده، مش بيتقدم لقدام، مش بيتحرك لقدام. وهنا دي 10. لما تيجي تجمعهم هتلاقيهم 60%، وهو المفروض مش اقل من 40% او 40 او اكتر. يبقى كده انا عندي الموضوع والحركه في العينه دي ممتازه. الاموتايل، الاموتايل بيبقى 40%، لان انا قلت 60% بيتحركوا، يبقى 40% ما بيتحركوش. ده رقم ما يقلقش جدا، ده رقم طبيعي. مفيش تحليل بيطلع 100%، عشان ما حدش يقلق يا جماعه، مفيش تحليل بيطلع 100%. طيب بالنسبه بقى ايه للفورمز، الاشكال بتاعت الحيوانات المنويه، الابنورمال فورمز، المفروض يبقى عندي التوتال ابنورمال فورمز اللي هي الاشكال الغير طبيعيه، ماشي، تبقى اقل من 70%. اقل من 70%، 70% اقل منها. انا عندي هنا تبقى اقل من 70%، يعني تبقى، يعني يبقى عندي النورمال الاشكال الطبيعيه 30% او اكتر. ماشي، انا عندي هنا 40، انا عندي هنا ممتاز جدا. التوتال ابنورمز المفروض تبقى اقل من 70، انا عندي 40، يبقى انا عندي ممتاز جدا. هنا بقى بقسم لك ايه الابنورمال فورمز شكلها ايه. الابنورمال فورمز هنا عندي الابنورمال هيد فورمز اللي هو الراس مش طبيعيه 15%، الراس تبقى مدوره او مش مكتمله. الابنورمال نيك اللي هو الرقبه مش موجوده، رقبه الحيوان مش موجود. الاشكال الغير طبيعيه هنا 10. الابنورمال تيل اللي هو يبقى الديل طويل زياده عن اللزوم، الديل قصير زياده عن اللزوم، او الديل مقسوم لاثنين.
عندي 15. الارقام دي طبيعيه. الراوند سيلز يا جماعه دي بتبقى الخلايا اللي بنسميها الخلايا الامهات او الخلايا الامهات، الخلايا المسؤوله عن تصنيع، الخلايا الام المسؤوله عن تصنيع الحيوانات المنويه، دي من 10 ل 15. وده يعني بيبقى له مدلوله، هو المفروض بيبقى من 0 ل5 كده، الرقم مش او بيبقى مش طبيعي، بيبقى ازيد شويه. وده بيبقى ممكن طبيعي لو انت عديت مثلا بدور انفلونزا، بدور اي دور عدوى، ممكن يحصل الموضوع ده، او بيبقى له اسباب تانية طبعا، والدكتور هو اللي بيقرر السبب وبيقول لك تعمل ايه. الريد بلاد سيلز لو عندك اي التهابات في الخصيتين مثلا او في بروستاتا، ممكن يظهر معاك دم في العينه بتاعه السائل المنوي، وهنا بتبقى طبيعي من 0 ل5، وهنا طالع لي من 1 ل3، ودي كده مقبوله جدا. بصفه عامه التحليل ده ممتاز جدا، وممكن يحصل منه حمل بمنتهى السهوله. بالنسبه للاعداد يا جماعه، الاسبرم كونسنتريشن في الملي، في ناس بنشوفها 500 ألف ومليون في الملي الواحد. الأعداد دي طبعا بتبقى قليلة، ولكن ربنا قادر على كل شيء، وممكن يحصل حمل برضو. ولكن الناس ما تقلقش، بيبقى له علاج وبتاخد العلاج، ومع الوقت بيبقى في نتيجة ممتازة جدا، وبنشوف أرقام جميلة بتتحسن، وبيحصل حمل وبشكل طبيعي جدا. أهم حاجة إن التحليل ده المفروض بيتعمل كل 3 شهور، ما توترش نفسك تعمله كل أسبوع وكل شهر، ما تكلفش نفسك وتوتر نفسك، لأن لسه خلايا الأمهات ليها سايكل أو ليها دورة معينة بتاخدها لحد ما بتبدأ تصنيع الحيوانات المنوية الجديدة. فالتحليل ده المفروض بيتكرر كل 3 شهور. يا رب أكون عرفت أفيدكم في موضوع التحليل والقراية خطوة بخطوة. ولو عندك اي سؤال ممكن تتواصل معايا من خلال رسائل صفحة الفيسبوك، برضه هسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف تحت، واسألني اللي انت عايز تسألني عليه. يا رب يكون الفيديو مفيد، اشوفك على خير يا رب ان شاء الله الفيديو الجاي.